بعدم أهل القرية عند عودتها للديار هناك بألمانيا. خلدت النقابة الحرة للموسيقيين المغاربة الذكرى 41 لرحيل الفنان العالمي جاك بغيل بتنظيم حفل فني حضرته فعاليات من عالم الفن والثقافة ومحبي هذا الفنان البلجيكي الذي اشتهر بلونه الخاص المميز كتابة ولحنا وغناء في الستينات والسبعينات. فتح أمغار ومصطفى ودا. أمسية رائعة استعاد فيها الجمهور الحاضر صوت وكلمات الفنان الكبير جاك بريل. نوستالجيا فنية أبدع في إحيائها الفنان مامو صلاج بأدائه الرائع لخريدات هذا الفنان الكبير، وهو الذي خبر مسار إبداعة هذا الهرم حافظ عليها وتغنى بها عبر العالم. وجاك بغيل بطبيعة الحال هو الإنسان اللي كان كيحب المغرب وكيجي دائما المغرب. من الأغاني الخالدات اللي خلاهم جاك بغيل أمستردام، لافال ساميلتان، أو سويفان، مادولين، هادو أغاني اللي ما يمكنش ما نغنيهمش. احتفال بالذكرى 41 لوفاة الشاعر والفنان الكبير جاك بغيل، كتعرف بأن دول العالم كلها كتحتفل بهاد الأيقونة ديال الفن والثقافة العالم. جاك بغيل بأن عندنا في المغرب ملقب بجاك بغيل المغرب هو مامون سلاج، وكان أحسن من مثل قلد جاك بغيل في أغانيه الخالدة، وكذلك أدى الجائزة الأولى في تقليد جاك بغيل في لبنان مؤخرا. جمهور غفير حج لمتابعة هذه الصالة الاستثنائية من عشاق صوت وكلمات وأداء جاك بغيل أحيتها النقابة الحرة للموسيقيين المغاربة. الفنان الراحل جاك بغيل الذي دائما نتذكره لأنه فنان قدير ومقتدر، يعني هذه الليلة اللي جات الذكرى ديال 41 سنة لوفاة هذا الفنان. أمسية فنية كبيرة حضرها جمهور من المثقفين والفنانين استحضروا مع الفنان مامون صلاج خالدات الفنان الكبير جاك بغيل. في الرياضة حل